بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم في فيديو جديد النهارده. سمعت فكرة عجبتني جدا من الكاتب سايمون سينك في احد لقاءاته، وحابب ان انا اشاركها معاكم. العربية تنفع تمشي من غير بنزين؟ لا. اذا انت لازم دايما محتاج بنزين علشان تشغل العربية. عشان تمشي بالعربية من مكان لمكان انت محتاج بنزين. بس خلينا نفكر، هو معنى كده ان انا مشتري العربية علشان احط لها بنزين بس؟ لا. انت البنزين مجرد وسيلة للعربية علشان تتنقل من مكان لمكان. طيب، اذا الهدف مش هو البنزين. تعالوا بقى ناخد التشبيه اللي الكاتب قاله، وهو شبه المؤسسة زي العربية. المؤسسة عاوزة بنزين. البنزين للمؤسسة هو عبارة عن رأس المال أو الفلوس. إذا إحنا لازم يبقى فيه فلوس في المؤسسة علشان المؤسسة تشتغل. بس السؤال الأهم بقى، هو إحنا هدفنا الوحيد إن إحنا نحط بنزين؟ أقصد، هل هدف المؤسسة الوحيد هو الفلوس فقط؟ الفلوس أو تحقيق أرباح أكتر؟ لا. إذا هدف المؤسسة مش هو تحقيق الفلوس، مش هو تحقيق الأرباح فقط لا غير. هدف المؤسسة لازم يشوف إن هي هتتنقل من النقطة دي للنقطة دي. إذا هدف المؤسسة لازم يشوف إحنا رايحين فين، مش بنكسب كام وبس. لأن نكسب كام، نحقق أرباح كام، نعمل فلوس قد إيه، مش هو ده الهدف من خلق المؤسسة. المؤسسة كيان زي العربية بالظبط. الهدف ان احنا ننقله من مكان لمكان، مستوى اعلى، منتجات اعلى، تطور اكبر في الخدمات. لكن مش الهدف الوحيد ان احنا نحط لها بنزين، قصدي ان احنا نكسب فلوس. اذا شفتوا جمال التشبيه؟ فعلا لما تيجي تفكر كده، ايه ده، هو المؤسسة لا، احنا مش هدفنا الفلوس وبس، زي ما العربية برضو مش هدفها البنزين وبس. خلينا ناخد التشبيه ده بقى لمرحلة تانية. هو احنا حياتنا هدفها الفلوس وبس؟ لا. الفلوس مش هدف، البنزين مش هدف. لكن الهدف ايه؟ الفلوس دي هتاخدنا من فين لفين؟ ايه اللي هتحققه ليك الفلوس من سعادة او انبساط او اسعاد للاخرين او دور اكبر في المجتمع او دور اكبر على مستوى اعلى؟ اذا الفلوس مش هي دي الهدف، مش هي دي الهدف اللي احنا بنسعى ليه. لكن الهدف اللي احنا لازم نسعى ليه كأفراد هو ان احنا نشوف ايه هي الاستخدامات الفلوس دي. اذا مش الهدف ان انا اسعى اجيب فلوس اكتر، لا، هو الهدف ان انا ازاي استخدم الفلوس اللي معايا عشان تنقلني من النقطة دي للنقطة دي، عشان تحقق ليا الحاجة دي او الحاجة دي، عشان تحقق ليا الغرض ده او الغرض ده. اذا انا مش الهدف ان انا اكسب فلوس، لا، انا هدف ان انا اجيب فلوس علشان اشتري عربية، هدف ان انا اجيب فلوس علشان اشتري بيت، هدف ان انا اجيب فلوس عشان اسعد عائلتي، هدف ان انا اجيب فلوس علشان احقق السعادة، او عشان احقق تطوير ذاتي،
او علشان احقق هدف معين في بالي، او عشان اسافر اكتر، او عشان اتمتع اكتر. اذا هو ده الهدف. شايفين الفكرة اتبروزت ازاي على مثال الشركة اللي طرحه سايمون سينك واللي انا خدته وطورته على المستوى الفردي؟ اذا دي خلاصة النهاردة. الفلوس مش هي الهدف اللي احنا بنسعى ليه. البنزين مش هو هدف السيارة. هدف السيارة انها تتنقل بيك من النقطة دي. علشان تتنقل محتاج بنزين، لكن البنزين مش هو الهدف. ارجو تكون الفكرة عجبتكم، واشوفكم مرة تانية في فيديو اخر باذن الله. شكرا.